تنساوش like, comment, subscribe. Hello. Yeah, let's go. Yo. 24 الصف. سير اخي اشوف speed. 25. Der Mann braucht keinen Führerschein, der hat keinen. اوبا لا ايوا oui. الله كاك تلحبه تلحبه. قلب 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 قلب، سكت سكت سكت. Yo amigos، السلام عليكم، معكم السلام، معكم فيديو جديد. اليوم دينا الفيديو ولا ال vlog من البلاصة هادي، ما عرفتش فين، في كره ارضيه. وهي واحد البلاصة ناضيه سميتها فيشل. What? فيشل، ها فوشل، سميتها فوشل ولا كتقرا بالالمانيه سميتها فوخل. فراسكم تقدر تطلع لداك الجبل، راه هو الفوق، تقدر تطلع ليه الا بغيتي bien sûr. Donc هادي هي مدينة ياك، فين تدخل في الحديد. انا كنتواجد واحد من اكبر les lacs اللي كاينين في زالتسبورغ، و حنا نمشيو نشوفوها كيفاش مدايره، نشوفوا les activités اللي كاينين. يلا اخي اسامة، سير يا اسامة، سير يا اسامة، سير يا اسامة، سير يا اسامة، يلا قطع على المهم. هذه كاينه واحد الكنيسة، حاطين لكم الدخلة باش تصليو العصر ولا شي لعبه. احنا داخلين. ما الدراري داخلين يصليو العصر، فهمتي. ها واحد ال vue incroyable. هادي نوقع لك نمشي مع رايد ولا شي لعيبة هنايا، فهمتي، لان مدينة صغيرة، فهمتوا. دابا هما داخلين، والله داخل الكنيسة واحد قرب. شوفوا اخي الكنيسة، ها هو شي واحد ميت هنايا، خصها طواليط صح. اوبا لا، ها هي فزقات البنت. ايه هو الشيء. هنا تلقاو طبق، الطبق على فهمتي بغيت تقدم منه، لكن ما عرفتش تقدم من طبق، bien sûr تقدم منه كويفه ولا باش تكيف اللي حنا ما تنرصحوكمش بها، فهمتي. هاي البلاصة هنايا واحد resto، هذا hôtel restaurant سميتها هوتيل سميتو ياكوب. Bien sûr سينماتيك عاوتاني. وريهم الاوتيل، عرفت اش من اوتيل كدوي. المهم هنايا فهمتي ورانا حاطين لكم بلايك ديال اي وجهه انت بغيتي تقطع، لانه الطريق فهمتي ماشي، لانه هاد الزيادة اصلا كبيرة، انت عرفت ملي تخرج ليها، خرجتي من شي بلاصة اللي تقدر تعوم، غادي خصك تعاود عاوتاني ترجع. Servus. نهر النيل. المهم amigos، حنا غادي تنقربوا لديك الزي. انا تنقول لكم الزي من الصباح، الزي هي بحيرة، فهمتوا. هنا اللي ساكنين هنايا غير الناس مرفحين. ها انتم شوف طبيعة المرسيدس، حديد، Pension وورد. هاد ال Pension شنو هي؟ هي التقاعد يعني في الالمانية. ها هما الدراري كيضربوا التصاورات هنايا. ها هي الزي قربنا لها، مابقاش ليها بزاف. عندهم على هاد الجبل هذا. شوف واحد الكليسه هنايا. الدراري طلعوا لذاك الجبل اللي الفوق. الشاوة هاد خونا هذا بوندادر ما بقى ما يدار، ما يطلعوا على الجبل هذا. شحال دار ديال الوقت؟ ساعتين، لي ساعتين ولا شوية. 4 السوايع باش تطلع لك جبل الفوق. ما تقدر تطلع له على رجلك، عندك حساب لكم راه يعني راه تقدر تطلع، راه كاين طلعات. فان شاء الله تنطلعوا له من نوصل مليون subscribe. هو عود كاذب. J'aime commentaire. J'aime commentaire partagez. ها هي كتبان لكم الزي. الدراري عندي لكم واحد السؤال، نتوما اللي جاتكم فرصة خاي تسكنوا هنايا، تسكنوا هنايا؟ Hell no, bro, hell no. I can't. Why? It's sometimes a little bit boring. So what do you need? شنو تحتاج في مدينة باش ما تكونش boring الصح؟ You need for me I need a setup. يقول أنه لديه يحتاج setup، ها؟ Gaming setup. Gaming، setup للألعاب. Yeah. And 4 maids maybe. أن يقول أنه ما عرفتش اش قال، ولكن يقول أنه، وحنا وصلنا ل lac ال amigos وخرجوا شوية برد. واحد الكليسه عاوتاني اخي اسامة ما ضربتيش عليها عاوتاني. هاي. لا شوف. هادي ماشي مع الفيو. كان خاصها تكون، فهمتي؟ الجهة الاخرى هما الناس تبحروا وسالاو، يلاه ضاعت نتبحروا. ممكن نتوما ال amigos جاتكم الفرصة تعيشوا هنايا، واش تعيشوا هنا ولا لا؟ انا ندوركم في المدينة مزيان عندك. وانا تقريبا اغلبية ديال البلايص كاين Deutschland، ها هي اللي تاهي Deutschland، المانيا هي اللي كاينه زالتسبورغ. حتى المغاربة كيجيو طوموبيلات هنا بزاف، كيبقاو في هاد البلاصة المغاربة. سير اخي، قول لهم اخي فاش اسامة. كيبغيو، نقول لكم واحد الحاجه، شي الناس النمساويين فاش كيبغيو يسافروا ما كيمشيوش للالمان، كيبقاو هنايا. والناس الالمانيين فاش كيبغيو يسافروا هما كيجيو للنمسا. عمرك تلاقيش مع شي نمساوي في الالمان، ولكن كتلاقى مع بزاف ديال الالمانيين في النمسا. في النمسا بسبب هاد الليك، شو الليك كي داير اصاحبي؟ كاين يتلاشى. شو عليك قداش حتى الماء فيه نقي صراحه. شو الماء كي داير؟ المهم هذا عاود نرجعوا ليه. علاش؟ قال لك الدراري يقدروا ياكلوا شي bateau، ولكن حتى نريحوا كده عاد نرجعوا ناكلوا شي bateau، ندخلوا به لداخل ونقلبوا على السمك القرش، لانه قال لك كاين سمك القرش هنا. لا هنا. لا، عاش نضحك معاكم. انا نقول لك شنو عنده، ما عرفتش الجيل اللي كيتفرج فيه، ولكن لا عقلتو على واحد الرسوم كان داك السمك الشبوط، تعقل على سمك الشبوط؟ كان واحد الرسوم. امين، تعقل على هذا الرسوم؟ السمك الشبوط. تنجبد لك الصاد. جبدنا التصويره في جوجل. قال لك كاينه في هاد اللي هنا كان. عندهم داك سمك الشبوط، داك الناضي اللي كتشوفه كتقول هاد الحوجه بغيتها حي، داك اللي كيكون فمو داير ها. ديك اللي داك اللي تشدو من الفم. ما عندوش السنان. لا داك. فين هادشي داير؟ شوف. هانتوما شوف، حطينا انا لكم نوريكم واحد، الطواليط. فهمتي؟ حاشاكم يا عمي. هي دابا الطواليط غاش كتشوف هنايا، وريهم شنو كتشوف، وريهم. كتشوف يا اخي ديك وين ناضي. وريهم انا اللي حدا الطواليط. حاشاك. حاشاكم. حاشاك. انت اخي تستمتع بالمنظر. so مرحبا بكم amigos. فوخل مع فوخل زيت. انا كتبان لك باللي الكلب خصو يبقى برا، فهمتي؟ ما خصوش تدخل لداخل باش ما تغاوص البلايص. شو الماء كي داير؟ شو دخلنا لكم هذا الماء هذا اصاحبي راه ما يمكنش اصاحبي، بحال نقي بزاف. الناس هنا جالسين عاوتاني، فهمتي؟ المهم amigos، حنا غاديين بكم خويا ندير لكم ال hiking وكيمشي في الجبال في واحد الديكور هنا شو كيداير. يا سلام يا سلام، شوفوا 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 شوفوا، راه ما يمكنش اصاحبي، اش ما كاينش فلام. hello hello hi. واه. شو كنا جينا دزنا من هنا. شو هاد ال bateau ملاوح هنايا نزو نديو اخي اسامة راك ال bateau باليا ملاوح اصاحبي. هادشي الساط، هادشي راه privat. كامل privat. اخويا هذا اللي ساكن هنا اخويا شحال ديال الفلوس عنده؟ لا، ماشي ضروري خصك تكون ساكن، هاد البلايص راه كيتكراو. تيتكراو، OK. ديك البور اللي كنا لقيناه اسامة، هادي وقعيتها. راسك عقل. شفتنا داك النمساوي اللي كنت مصاحب معاه. هذيك كانوا كارين واحد البلاصة الصاد. هنا؟ لا ماشي هنا، في ماتزي. اخويا راه هذيك هي وقعتك كما قال لك امين bro. يا مسكين. علاش مسكين؟ راه كانت تتشمش. شوف الطريق كي داير هنايا. المهم انا بغا يجي تهايكي هنا شي لعيبة، فهمتي؟ ناس يهاكيو. ويلي ويلي، شوف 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 شوف. حنا في ال hike. واش نتوما كديروا هاد les activités ولا لا؟ صراحة في المغرب bien sûr ما كاينينش، ولكن غالي كاينين غير هما قلال. حنا شنو نديروا هنايا؟ فهمتي؟ ال hiking في سالزبورغ. hello hello، شوفوا كي داير هنا. لا قصة عندك تموت. هما كاينين بعض نغوتوا عليهم. واوي. شفت لك شي فيو من هنا بحال يا اخي. ويلي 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 ويلي، شنو بانهم هاي كاين شي. في الفيديو غير نصورها نحيدها بلاش خلينا نشعلو بلاش. اون ها هو شعل صار. وعليكم شحال كبير. هلو. هذيك راه شحال كبير اصاحبي، غليظ بزاف. هما بدا يطلقوا لنا الفايب ديال هاواي. شوف هاد الكرسي هنايا وشاين هرب اخي. عشان تكلخنا الصاد جايين شي نزول بين الشجر، راه كاين دروج صاحبي منين ندوزو. شي pavé من هنا هو كاين الحجر صراحة. يلاه سير اخي شربنا ما عرفناش. وشرب من تحت برومول. هاكا او ها امين تتوضى لينا هنا. هذا ما عرفتش الماء من هابط، راه من هابط. شو ديك اللعيبة اللي كتقطر من الفوق، الماء هابط من تمايا وجا وغادي عاوتاني من تحت هابط حتى لهنا. والماء راه هابط نقي، علاش جاي من الجبال فهمتي. شوف الماء كي داير، شوف. شحال ما طيحتي كنتي فاهم، كل مرة كطيح الباطل ديالك. الديسك هذا تا هو فهمتي ديال الادغال. على خاصنا نجيبو لها بنص هذا. الناس راه غيشد شي نمساوي غيعمرو شي حاجة، عرفتي باش غيعمرو شي حاجة نمساوي. عرفتي داك البلوز ديالهم امين اللي كيكون شحال 11 عام مشى. خير ما شكون ساكن هنايا الاميكس. واو Hallo. Yeah, let's go. واعرة واعرة. تم الشارع بزاف معانا. عرفتي بحال الشلال عاوتاني. ها ساوس. ياك احنا وصلنا لواحد البلاصة اللي بغيتي تبعد من بنادم وجيتهم هنا. واه هالو لي. يو يا عرياني. الهبطه ولا كانوا عرياني. هلا سوس. ساكن هنايا الروس. هولا اميغوس. لاباس عليهم بزاف. Hello. Hi. Sorry. مرحبا بكم في النمسا، بالضبط لمدينة زالزبورغ. خصك كتسائلوا فهمتي علاش هاد الناس علاش يحطوا هادشي هنايا. ما نوريكم اش كيحطوا هادشي هنايا. دابا ال plan بلاش نشرحوا لهم ال concept كيفاش. دابا هادي كديتيكتيك شحال السرعة ديالك فهمتي، وهما غيتموا جايين تيجريو وغادي يشوفوا speed ديالهم شحال. هنايا غطلع لك الا كانت خدامه بعدا bien sûr. يلا سير، 1 2 1 2 3 سير سير اسامة سير. 24 الصاد. سير اسامة سير اخي. اشو speed 25 25 25. هاي كاميرا الفار، اش من الفار. ماما قلت فهمتي عندنا كاين واحد ال bateau باش نغرقوا به شوية لداخل. الدراري يحطوا كيطلبوا من هنايا، عرفت لهم فهمتي كره طابة ندخلوا معايا. اصلا ما عنديش فيه بزاف اللعيبات فهمتي. عندك الباف شنو الباف صاحبي. اوبا ها هو ال bateau اللي نكريو bateau ديال bateau ديال ليه فهمتي. Voilà. So ich eigentlich ganz simpel. 1, 2, vorne, rückwärts, einfach umdrehen. Yeah. Der Mann braucht keinen Führerschein, der hat keinen. Nein, also du brauchst keinen Führerschein. Nein, gar nichts. Genau. Okay, cool. Man darf überall am See und man fahren, ist ganz egal wo. Okay, perfekt. Dankeschön. Okay, genau, und die Badeleiter wird einfach auf der Seite eingehängt. Okay, was? So, dann. Bitte. Danke. Danke, bis später. Ciao. واخشينا واخشينا. دابا عندك صافي دور شوية ليه. سير لي مريقل، لا مريقل مريقل، لا ناضي ناضي ناضي. عندك اللي طيح اللي ما طيح زعما. لا راه شاد بالعين. صور صور شي فيديو. شي دريفتي انا ديالك vlog الصاد. احنا داخلين خوتي بال bateau نرونوها لداخل. يا سلام. Bluetooth mode. Bluetooth mode. المهم الاميغوس هذا ال bateau هذا كريناه من هاد سميتها اخي فوخلزي ولا فوشلزي، وقال لك تقدر تدور بها اي بلاصة فهمتي بغيتي في هذا ال lac هذا. هو اللي قداش شو اللي قداش شحال كبير. وهو اسامة غادي يقلبنا دابا شوية. انا راه ما صايبش راه بعدا راسي. ها هي اللعيبات. شوية علم، دخل شوية. نقول لكم كيفاش هذيك باش تبقى تكسيري فهمتي. هذه هنا تبقى تكسيري، عندك الواحد عندك ال zéro وعندك الجوج. ودابا حنا راه غادي قاصدين واحد فهمتي، قاصدين واحد اسماك. ها هو مول الفكرة غادي قاصد الاسماك. شوفوا لي، شوفوا المناظر. مرحبا بكم في النمسا. Come on, man. ها هو ال bateau. هادشي راه من الدراري اللور، هذاك راه كيفلوغي. المهم اميغوس سالي ونقول لكم الثمن بشحال كرينا هذا ال bateau هذا. هو شي تحسب لك الساعة. Voilà هو سكتو كاع. والله شي واحد الراحة. دابا خويا سكتنا ال bateau فهمتي، مابقاش ديك زز. اسمع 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 واحد الثقيل بدا يسكت. شوف سكت سكت اسمع اسمع. ترى تنعس اصاحبي. واه شتي الاحساس ديال الحراقه الخوت كي داير. اجي ما سكت له direct ما الصراحة. اسامة تبارك الله. سير direct سير direct شوية، راه هما كيدرعوا اسامة. الله يا لزا. ها هو اول واحد غادي يتلاح غيجرب الماء مع هاد المناظر هذا. وجينا حتى للوسط، شو راه جينا وسط ال lac فهمتي. حنا الوسط، حنا شوف هما الراس. راهي البلايص اللي قلت لك، راهي الشيخ، راهي الشيخ. صافي راه مشاو قصدوا واحد شي. اي ايوا ايوا اجي اجي وكاستك لها الصاد. ايه بالرجوله. ايه ايه voilà برد، ما كاينش ديك قيس حقه. خصك لا غيطلع غيطلع عطاك هادي donc بنادم كيطلع donc راه غيطلع غيطلع الصاد ضروري غيطلع. علاش ما يطلعش؟ غيطلع بزز منه غيطلع. بلاش بلاش الصورة ولا كنتي غتلاح من القدام احسن. وين باش تلاحنيش انا بلا ما تجي تميلنا حتى حنا معاك الصاد. انتم اخوتي مازال تختاروا كيفاش نتلاحوا فهمتي. راه تقاد l'équilibre الصاد فهمتي. على اخي امين تجي كتجري الصاد. ولا طلع نيشان. شو ما كيدير شحال نغير. بلاتي ضربي شي تصويره هنا. دابا خلي امين حتى يبغى يتلاح اخوتي غنصور لكم. النار كانوا سي النار تي سي كارري. برد. واحد اوبالا ايوا oui oui oui. ولا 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 با حلاوة. با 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 با. شو خليك قريب لل bateau. دابا خوتي دشنا امين خصنا كاملين نتلاحوا اخي. الدراري déjà دازت نص ساعة باش تعرفوا. نص ساعة. والله حتى دازت نص ساعة، بدينا مع 43. 43. 43 راه بحال باقي ربع ساعة. كتفلوغي قول لي صافي كاميرا. ايه دابا الاخ ولكن ال bateau هادي هكا فهمتي. سير الله الشري سير. واحد جوج اسامة والله شنو ما بارد اخي اسامة. وتا تلعت. ما تلاحش جنب تلاحنيش. هكا هكا سير. سير سير شوية علمني من اسامة. يلا amigos 1 2 3. هرب لي هرب لي عبو هرب لي عبو هرب لي عبو. لا صافي تخيل جاي شي قرش والله تخيل جاي شي قرش اصاحبي. هادشي علاش طلعت بزاف. كتجيك هذيك فوبيا ياك. تقول دابا شدني دابا فهمت اش قصدي. ها هو غيتلاح حتى هو غتشوف الفرق طلع كيفاش. طلع. حتى لا هذا ما تخافش. صافي. المهم amigos كيفاش كديماري ال bateau. عندك هنا 0 1 2 واحد تتكسيري شوية. شوفوا شوف. ال volant فهمتي، خاصك ما تقيسوها بشويه. واش قاد ال volant راه داير. سير زيد لهم في السرعه، زيد لهم في السرعه. نزلوا السرعة الدراري. زيد لهم في السرعه، زيد لهم في السرعه. سعدين. سير زيد لهم في السرعه. يلا سير يا معلم. دابا غادي اخوتي القراصنة غادي للبرتغال، غنمشيو اخوتي غنديروا لهم استعمار، فهمتوا؟ شنو مالك؟ كان غيطيح. فين غنحطو؟ فين كان هذا في الاول اصلا؟ كان لور معلق، كان لور. هما الاخوات. ايوا. شوف الماء والله شو الدراري واعر. والله شي ناضي واعر. الصراحة بروز. والله شي واعر. انا تخلعت صاحبي لي جاي شي قرش ولا تما شي شوف لعبه. هنا، وانت هنا اصلا كاينه الحوت الصغير الصاد، فهمتي؟ اصغر حوته قدك في العمر. في العمر، في العمر. دراري يلا سير. هاك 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 تلاح بها، هاك تلاح بها. اش قلت لك؟ قلت لك راه غير واقف. هو كاين ديك الشتب. المهم اخويا حنا راجعين من بعد ما درنا واحد ال tour لداخل وشفت التصويرات طلعوا ناضيين. شوفوا شنو واحد ال view من هنا. دابا غنرجعوها فهمتوا. دابا امين خصو يدخلو يبلاصي فهمتوا. دير واحد امين، امين دير واحد. لا بغا يجيبو داير هو فهمتي. صافي طول. ناضي صافي طفي حد. زيدوها شوية وطفي. يلا دور امين، عاود زيد زيد قلب دويره زيد. عندي البحر. سير سير. زيد قلب، زيد قلب عاوتاني. قلب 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 قلب. سكت سكت سكت. دور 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 دور. Alright. ومن بعد ما ضربنا واحد الحصة شمسية، دابا ندخلوا للماء. غيكون بارد، علاش تشمشنا صراحة. هذه البطاطس. البطاطس ولا وز؟ لا ما يكون بارد عشان واش كاين. الله يسلمك ناضي. المهم خوك ماشي بارد صراحة، انا صاحبي بارد سام بارد ما واعر. ابي قص دابا ندخلكم نتوما تعوموا دابا، شنو ما كيديرش. هو الحجر هنايا شوية ماضي خصنا نشدها معاه. ضربوا شي غطيسة؟ يا ضربوا شي غطيسة. اجي نهبط انا وياك ونضرب. سير. صورة ولا فيديو؟ خص فيديو. oui تم بعد سكريني. هذا نديرو شي تصاور. تحت. amigo amigos، ناخذ دابا الماء نصيد الحوت. ثلاثة. والله amigos عرفتوا لهم كي دايرة. اما واعرة ديال بصح صراحة. هاد الجبال هادو. نعطيكم معلومة هاد البلاصة هادي سميتها فوخل زي، كتواجد حدا زالتسبورغ. فانتم غادي تجيو زالتسبورغ تاخذوا ال car وغادي تجيو ليها. donc حنا غادي نختموا الفيديو ديالنا، ما تنساوش like comment subscribe ونشوفكم فيديو جديد. تشاو تشاو. دابا واش غطيسه؟ يلا سير. Tschüss. طايحة هي اصلا. شوف شوف الصندوق شاف الحديد. تمام صح. وش ايوا.